Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacies. السلام عليكم اخوتي وخواتاتي، واليوم جيت لكم بفيديو جديد. وفي هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي ندير لكم بارتو اولا المقطع الثاني من الفيديو اللي فات. المهم ما نطولش عليكم في الهضره، ندخلوا في الفيديو. هنا كاينه جوج جويجات ديال الكرون طاي. كاينه الجويجه الاولى ها هي الذكر خضر النتوه بيضاء، الجويجه الثانيه راه هي الذكر فيه صفر خضر والنتوه راه داخل بالراكه، راه هي فيها البيض بحال النتوه الاولى. المهم هاو الترتيب اللي داير اليوم، داير قفص فوق قفص. الذكر راه هايج بجوج بهم هايجين، ولكن الخضر هايج تبارك الله بزاف. النتوه البيضاء اللي الفوق راهم بجوج بهم معمرين. ندير لهم بالراكات ديال المجر، انا نحل لكم دابا بالراكه تشوفوا. كيف ما تشوفوا هنايا المفاجاه، كاينين جوج بيضات راه ديال هذيك النتوه اللي الفوق. يلا بدات كتبيض، باقا غتزيد ان شاء الله. الجويجه الثانيه هي هذه، الجويجه الرابعه راه عندها وقيله 5 البيضات، واقيله راه حطيت لها البيض حتى حطيت لهم النجار. المهم هنا كاينه المفاجاه الثانيه وهي الشنابر ديال الهوكورومو. المهم راه خديت 5 ديال البياسات، راه كاينه فيهم تما وحده نتوى يلا فرزات، وبربعه بهم واقيلا ذكوره واقيلا على ما اظن. كاينين فيهم 3 سبانك الخوت، والجوج الاخرين هذوك الاوبلاين كاع ما خديت سبانك، غنخدم بهم ان شاء الله. مكتوب هنا حطيت لهم بيض مسلوق بقشوره، راه مزيان كلشي مباقي تبارك الله. المهم بالنسبه للسبانجل كاين جوج سينجل فاكتور وواحد دبل فاكتور. واحد من هذوك السينجل فاكتور جولدن فيس تبارك الله راه زوينين، مستوى زوين. وهنا كاينين النوع الرابع على ما اظن، جويجه تاع ليزانس. هنايا الذكر كان كباغي يحل الباب. المهم راه كاينين باقيين هما ما بيضوش، يلا باغيين يبيضوا ان شاء الله.
قرابين يبيضوا. هذه هي النتوى، هي هذه والبكار وريتو ليكم. وهذا الزويجه راه زوينه تبارك الله، راه بنت العام، كلشي ولاد العام هنايا، الا داك النسوه الكرون. ديك الزويجه الثانيه اللي مبيضه 5، هذيك هي اللي عندها عامين. وهاد لي زانس وداكشي كامل ولاد العام. لي زانس راه خدامين عندي دابا المره الثالثه. المهم راه ان شاء الله ان شاء الله على ما اظن غنحيد هاد الجويجه هادي وغنجيب شي جويجه احسن من هادي حتى شي فيديو ان شاء الله الجاي، وغادي نشرح لكم علاش غنبيع هادي، ولا جبت شي حاجه جديده راه غادي نوريها لكم ولا بد. المهم ها هما الشنابر هوغو. راه هنايا كنت باغا نصور لكم الفيديو قبل، حيت هنايا الله كان يجيب لي الدري القبض وكنت غادي نفرق فيهم شي جويجه. المهم راه ان شاء الله غادي نفرق هذاك سبانغل دوبل فاكتور وشي واحد من هذوك الجوج ديال الاوبلاين، حيت ما بغيتش نجاوز الخوت. المهم هنا كانوا كيتشمشوا حتى يلاه دوشت لهم وخليتهم يتشمشوا. شنابر تبارك الله زوينين، هما والفراخ كاملين كلشي تبارك الله خديتو زوين. دوك الشنابر هوغو غنحاول بما امكن ان نبيع فيهم حتى واحد ونخدم بهم كاملين ان شاء الله. هنا حليت الجويجه ليزانس باش تمشي للبياضه ديالها ولا البراكه. كنعتذر لكم على شويه صداع في التصوير، ولكن غير سمحوا لي وصافي. هنا الجويجه غادا داخله البراكه ديالها. انا دابا شويه غادي نحل لكم البراكه غادي تشوفوا لداخل شنو كاين. هنا راه باقا ما بيضاتش، قريبه تبيض ان شاء الله. هنا نحل البراكه كما كتشوفوا، راه الجويجه مدوره العش وكلشي، يعني ما بقى ليها والو تبيض ان شاء الله. اللي شاف الفيديو الخوت يقول تبارك الله ما شاء الله.
هنايا اخر جويجه غادي نوريكم هي الجويجه ديال العاديه. المهم راه بجوج بهم عاديين على ما اظن نتوما فول بادي والذكر راه عادي. المهم راه بجوج بهم عاديين، جويجه زوينه حتى هي ان شاء الله ناخذ منها وليدات. وكاين الذكر ان شاء الله غادي نشري ليه نتوما، راه وريته لكم في الفيديو السابق. المهم هنا غنكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو، بقى لي غير نودعكم وبيس ليكم.